تسمعون رصاص حي. والله ما عنده غير المي يطلع، والله ما عنده غير المي يطلع. قتلونا بالشوارع، عندنا شهداء، عندنا شهداء.